الفيديو ده للأكيلة، للناس اللي بتحب الأكل الحرش كده، الأكل الشعبي. هاتي بس كده ايه رصة العيش، ويلا بقى نبتدي نشوف هنعمل أكلتنا الجميلة دي النهاردة ازاي. هنعمل النهاردة الشطيطة. عندي كمية من الفلفل، يعني مثلا نقول ربع كيلو من الفلفل. طبعا بجيب الفلفل اللي هو التخين الأبيض ده، بيبقى مش بيحرق، فبالتالي ايه نقدر ان احنا ناكل منه براحتنا. ممكن تضيفي له بقى واحد كمان ايه فلفل حراق كده، يظبط الأكلة دي معاكي. انا كنت حاطة في الطاسة حبة زيت، سخنتهم ونزلت بالفلفل. ابتدي ايه اشوح الفلفل كده على نار هادية لغاية ما يبتدي يدبل وياخد لون ايه خفيف قوي. وزي ما احنا شايفين كده ايه بنشوح الفلفل، دبل معايا وابتدى ياخد ايه لون خفيف خالص. هبتدي بقى ايه اضيف الايه الاضافة اللي بعد كده، وهي التوم. معلقة كبيرة من التوم بوسع لها كده وابتدي ايه احطها واديها تقليبة مع الفلفل. طبعا التوم ده انا كنت مفرزاه، اديله تقليبه خفيفه مع الفلفل، مش بحمر ولا حاجه، هو بس مجرد ان ريحه الثوم ايه تطلع ويختلط حلو مع الفلفل. كده تمام. لو لسه معايا لغايه دلوقتي ما تنسينيش بقى في اللايك. هنا حوالي 3 حبات من الطماطم مقطعاها مكعبات، وابتدي اديها برضو تقليبه مع الفلفل بتاعي. اكله فعلا اكله حرشه كده، اكله تفتح النفس. نص معلقه صغيره من الملح، وهحط لها كمان حبة كمون، مش اكتر من كده. ملح وكمون، مش محتاجة احط فلفل اسود ولا اي حاجة. واديها برضو تشويحة كده بسيطة مع بعضيها. وهنزل بمعلقتين من الصلصة، وبرضو نديها تقليبة مع بعضيها كده خفيفة. وباقي اخر مكون هنحطه وهو معلقتين من الخل. نضيف لها معلقتين من الخل، وبعد كده نسيبها تغلي مع بعضيها كده 3-4 دقايق، وبألف هنا وشفا على قلبك.